دي جي ميد واحد السيد اللي زاد في كازابلانكا ومشيت à l'âge de 9 ans en France درت تما mes études وبديت la musique en tant que DJ de soirée normale. Après de là je suis passé à la composition et de là je suis passé à la production. أول حاجة بديت بها هو الماروك باسكو سي مون بيي ناتال. درت بزاف الأعمال مع بحال ماستافلو كرافاتا بنت عمي ان اكزومبل كي يو دو سوكسي. درت امور طومبي مع البنج on a fait 22 millions de vues, pas mal pour le Maroc, c'est très bien, 22 millions de vues. Et dernièrement j'ai fait Zahouani مع Camélia. J'ai fait aussi les festivals, je suis monté sur la scène de Mawazine avec Masta. J'ai fait le festival du Rail tout seul, on a fait le boulevard aussi et plein d'autres soirées au Maroc. هاد الأغنية هادي كانت واحد ليستوار زوينة باسكو هاد الأغنية ما كانتش غادي تخرج ديجا على باز. سيتي جوست اون ماكيت اللي كانت اوبليي وسمعت لها انا والبنج وعجباتنا. ديك الساعة عيطنا لمنعم قلنا ليه راه عجباتنا لا ماكيت وخدمنا عليها انا ومنعم والبنج في استوديو. وداكشي اللي خرج في يوتيوب عجب الناس وحنا ما اون فادير كنا نتسناوها دير واحد السوكسي ولكن ماشي اس بوان لا فهمتي. مي الحمد لله دارت اللي عجبات الناس و سي لو بلوز امبورطون. الفكره ديال الاغنيه كان قريب راس العام وكنا درنا غير الا شتي الكليب ما فيه ميم با 2 مينوت داكور في ميم با 2 مينوت ودرناها باش تبارطاجي في واتساب والناس فهمتي سيتي في بور لو جور دو راس العام. وكانت اون ايدي اللي عجبتني بزاف وخدمنا عليها حتى هي. وكانت سي لا بروميير فوا كو غرافاتا داروا كليب لا نوي باسكو ما عمرهم ما كانوا داروا كليب لا نوي باسكو ça demande beaucoup d'argent, ça demande beaucoup de lumière et ainsi de suite et on a réussi à produire le morceau. ماستافلو خصك تبقى تصوني عليه باش تفيقو باسكو سينو ما غاديش يخدم. هو باسكو عنده الخدمه ديالو ابار maintenant il a une famille, عنده des enfants. Mais la musique ديالو c'est en fait maintenant غير ولات ما بقاتش une obligation pour lui, c'est devenu juste un plaisir tu vois. وانا جيت كنا خدمنا هذا لو مورسو يا لونطون à la base du morceau كان فيه واحد الرابور امريكان اخر ما كانش غير ماستافلو. مي ماستافلو ما عجبوش انا قلت لي ما عجبكش ماشي مشكل انت هو الاول المغاربه هما الاولين. قلت لي نحيدوا هذاك لامير غنبقى انا وياك. قال لي صافي خدمنا لو مورسو عند بيك في استوديو ديال بيك وابخي درنا الكليب اون فرانس اللي عجب الناس بزاف avec l'image ديال الكلون اللي عجبات الناس بزاف والحمد لله دار سون سوكسي. سي غراس ا سا كون مونتي sur le festival de Mawazine et voilà ماستافلو عز عليه بزاف باسكو سا مسيو اللي عنده واحد الكولتور. هما اللي طلعوا الراب في المغرب افون ماستافلو بيغ اي انسي سويت. ما كانش شي حاجه سميتها الراب في المغرب, ما كانش الناس يستعرفوا بالراب. سي غراس ا دي جون هادو اللي عندنا اللي ولور دو بوكو دو ريسبي هما اللي طلعوا بالراب في المغرب وخصنا نحترمهم. لي زونسيان سا سي اوبليجي الاحترام. Le clash, ça date, c'est la culture du rap. Le clash, c'est bien. Mais pour le Maghreb, احنا ما عندناش في لا كولتور ديالنا. سي بيان لو راب. الا قدرنا نديرو شي حاجه نقيه علاش نخسروا الهضره. شو ان اكزومبل لي زاميريكان ما عندهم حنا لي زاميريكان سي با دي مسلمون ولا فهمتي. لي زاميريكان عندهم لور كولتور بوحدها, حنا عندنا كولتور. اون بو فير دو راب. Amour tombé, c'est du rap avec du rail qui a eu du succès. كاع هذا الراب شحال غيدير هذا الكلاش كاع 10 مليون باسكو خسرتي الهضره تسيب لي واحد الفئه صغيره في المجتمع ما تسيبليش هذيك الفئه الكبيره. اي فوالا مو جو بريفير لو راب كوميرسيال الناس اللي غيتسمعوا ليه مع عائلتهم. جو بريفير مو هاد لا فيزيون اللي عندي انا مني انا ديجا ما نقدرش نخرج شي حاجه اللي فيها لعب باسكو يا مي بارون وليدي تيشوفوا العائله ديالي تيشوفوا حشومه. شو انا مربي هكا ابخي لو ريست شاكان سون sa vision des choses فهمتي. تيوتيو المشكل اللي وقع لي باسكو الناس يقولوا تيوتيو راه ماشي غير
ماشي غير الياس تيوتيو راه فيها سكاي وفيها بلانكا وفيها ناس اخرين. انا غادي نسيبلي اون سيل بيرسون هو الياس باسكو تيوتيو ما غاديش باسكو سكاي وبلانكا ما عنديش معاهم مشكل، ناس ظريفين الله يعمرها دار، ما عمري ما كان عندي مشكل معاهم. الياس هو اون فا دير سي لو جروب كوم سي سا لو ابارتيان، مي ماشي هو اللي دار هذاك الجروب. راه الجروب ملي تكون عندك سوكسي ماشي ديروش بوحدك، راه وراك ناس، وراك ناس اللي يعاونوك بزاف د الحوايج. هو عند راسو راه هو اللي دار انا هو تيوتيو نو، تيوتيو سي ان جروب مي هو ما تيقولش هاد الهضره. مي بريف سي با البروبليم. انا جو في فيزي الياس. الياس كنا خدمنا واحد البروجي قبل مع واحد الرابر سميتو ال سي كا، ووقع واحد المشكل في لو كليب ما جاش ال سي كا. بريف اون انولي، قلت لي ما جيتيش، قال لي نو اون غوفي، قلت لي ما كاينش اون غوفي صافي ما جيتيش تيتي با برو، انا سا مانتيريس با. الياس قال لي فيك تي برو وانت ماروكان كوم موا، اجي ندير واحد الميكس تيب ونطلعوا بشويه بالمغرب ونديروا لي كليب او ماروك كوم سا بور لي توريست، باسكو نو سي لا بلجيك لا فرانس لاسبان هولندا، فهمتي الناس تيشوفوا لي كليب سادير يشوفوا الطبيعه ديال المغرب لا ناتور يجيو انسي دو سويت. قلت لي مرحبا، مي سوف كو موا ليغور كي جي فيت كو اون با سيني دو كونطرا، سي بارتي سور اون كونفيونس، بحال واحد السيد بحال خوك تدير فيه كونفيونس باسكو نو نجي نكونوا برا على برا المغرب ماشي بحال نكونوا مجموعين كاملين في المغرب. ملي تكون على برا المغرب نجي تشوف مغربي تيولي بحال خوك، فهمتي تقول حقا نعاونو تعاونو يا با بروبليم. وهذاك الشيء اللي فكرت فيه انايا. انا عطيت الفلوس، j'ai donné pour les billets d'argent, billets d'avion. On est parti à Tanger. مشينا حتى لطنجة pour les clips. On a fait 2 clips تما وضيعت وقتي خدت الخدمه ديالي. En fin de compte, on tourne les clips وملي تيجي المونتاج تيدير هو اللي بغا، c'est-à-dire تيديرك 2 secondes 1 seconde. شكون هو هذاك الله اعلم. tu vois ce que je veux dire. انا ملي شفت هادشي تلاح هذاك الشيء في يوتيوب سي تخو طار، جو با نجي حيد هذاك من اليوتيوب لا عاود المونتاج. بريف اللي باغي يدير شي حاجه راه تيديرها. و ما عجبنيش المونتاج وقلت ليه انا هادشي هاد البروجي بصحتي كل شيء لي فونت وكل شيء سمحت ليه في كل شيء سور لو كو طلع لي الدم سمحت ليه في كل شيء. سي دو لارجون كي تي ديبونسي، سي مون طون اوسي كي تي بيردو، مي الله غالب سي كوم سا. معليش تعلمت من هذه القضيه، مره اخرى نديرها احسن، يا با بروبليم. افكتيفمون كاين هذا البروجي مع سعد المجرد. انا عطيته لا ماكيت في الاستوديو، سمع لها عجباتو. دابا نتسناو لا ريبونس ديال سعد باسكو il a beaucoup de projets à part. Moi à la base mon rêve c'était de faire un featuring سعد مجرد des French Montana, mais je crois ils ont fait ça entre eux, mais ça va sortir, c'est un scoop pour vous. Il y aura un featuring سعد مجرد French Montana bientôt. Et واحد البروجي اخر مع ايمن سرحاني اللي تلاقينا في السعيديه عامين هذه. يلاه دابا بدينا في البروجي، تعرفنا شحال هذه جا ديك خطره في باغي تلاقينا في لا سواري وهضرنا عليه، وان شاء الله يا دوت بروجي كوم اوسي. عندي واحد لا ميكس تيب فرانكو ماروكين، سي دي رابور français franco-marocain. Français ça veut dire comme l'artiste La Fouine, Mysterio, ainsi de suite, avec des rappeurs pur marocain comme Bunch, Toto, Hliwa, ainsi de suite. Et la mixtape elle va être produite par un label qui appartient à TF1. حنا تا هو باقي ما rien de signé pour l'instant. ونتسناو هاد la proposition ان شاء الله bientôt sur le Maroc ان شاء الله. نقول للجمهور ديالي انا ما بقيتش امور طومبي وليت زهواني. Allez regarder Zahouani, on est ensemble. DJ Med. Pau.